صحيح ما تعكسش الاداء. قعدنا للاخر، حاولنا نجيريهم. هما عندهم الحق، تشوف 4 5 سنين les mêmes joueurs قاعد يتفاهموا مع بعضهم. نحن équipe جديده، تحب ولا تكره، فما شكون اللي راجع من blessure، فما اللي des préparations في match par match قاعدين نتحسنوا. المهم système championnat، اخر saison، تعرف، في اخر العام نتحاسبوا ان شاء الله. صغار قاعدين ياخذوا في confiance match par match. قاعدين نخدموا مع l'entraîneur، قاعدين نتحسنوا match par match، وكون في خير اللي يصير فيه ان شاء الله. يحضر لي تشوف ولاد صغار، صحيح قاعدين نعملوا progression match match. اليوم match classique مع الترجي في سوسه، حبينا الولاد الحقيقة فرحوا جمهورنا اللي جاي، نشكروه برشا. على غالب ان شاء الله يسامحنا، ومازلنا في اول ال saison، مازالوا ماتشات، مازلنا باش مع الترجي، مازال play off، قبل play off. ان شاء الله قلت لك من مباراة لمباراه ان شاء الله نعمل progression، ان شاء الله نزيدوا نخدموا على روحنا ونحسنوا روحنا شوية في l'attaque، خاصة première mi-temps كما حكيت انت، معناتها فما automatisme ما بين défense و attaque. deuxième mi-temps صار ولا شنو، معناتها مع تعب، مع physique، شوف ما عندناش بنك وكو. ان شاء الله نكملوا نخدموا على روحنا، ان شاء الله ربي يجيب. والله صحيح اليوم، خاصة اليوم اللي عندي قداش طلع في l'Étoile، الحقيقة بهرني جمهور النجم الرياضي الساحلي اليوم، معناتها ما خرجناش متسلسلين، ديما نخرجوا diminutifs معناتها كيكا. اليوم الحقيقة قعد يشجع معنا للاخر. الله غالب، نعاود نقولوا سامحنا، ان شاء الله يسامحنا، ان شاء الله نكملوا نخدموا على روحنا ان شاء الله. كنا عارفين اللي match l'Étoile في سوسة عمره ما كان ماتش سهل. صحيح احنا pratiquement الجوارات الكل معناها نعرفوا بعضنا بالكدا ونلعبوا مع بعضنا عندنا برشا. الحمد لله حضرنا بالكدا جمعه كامله، عملنا visionnage، عرفنا فريق النجم الساحلي، طريقه اللعب نتاعو في الدفاع وفي الهجوم. الحمد لله كما شفتوا عرفنا كيفاش نلعبوا، surtout deuxième mi-temps، معناها ما زربناش، حاولنا نطولوا في الهجمة بالكدا. حتى كي ماخذين score شفتوا معناها ما حاولناش نزربوا باش نزيدوا نطلعوا في ال score، بالعكس ريضنا اللعبة ودفاع مشى بالكدا الحقيقة والحراس. الحمد لله مبروك علينا مرة اخرى. عملناو ال coupe d'Afrique و coupe arabe، الحقيقة عاونا برشا جمهور، المعروف على جمهور l'Espérance اللي يدز معنا ديما، حتى كي تلقى جوارات معناها ماهمش en forme تلقى جمهور يدز. ان شاء الله اللي نوعدوهم باش نعملوا saison باهيه كيما عملناو، واي لقب باش نلعبوا عليه باش نحاولوا نتوجوا به ونفرحوهم ان شاء الله.